السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة غادي نكملو على الحصة الأولى. Donc on va chercher une décomposition de l'espace vectoriel E وغادي ناخدو la base adaptée à cette décomposition. غادي نحسبو فيها la matrice de l'endomorphisme F وغادي نشوفو حنا بغينا هاد la matrice هادي تخرج لينا diagonale par bloc. إذا إلا قدرنا نديكومبوزيو l'espace E على شكل une somme directe de fi i varie de 1 jusqu'à pi ولكن بشرط أنه يكون fi stable par l'application petit f quel que soit i variant de 1 jusqu'à pi. نحاولو نحسبو la matrice de l'endomorphisme f dans la base adaptée à la décomposition. شنو غادي يبقى عندي بالنسبة هنايا غادي ندير E1 1 ثم غادي بهاد الشكل هاد جوسكا E1 بي أو E1 N1 من بعد غادي يكون E2 1 ثم جوسكا E2 N2 ومن بعد غادي يكون عندي في آخر حاجة غادي يكون عندي EN أو EP1 جوسكا EP NP. لا ميم شوز هنايا هنا لي زيماج بطبيعة الحال لي زيماج ديال لا باز هنايا غادي نكتبو E1 1 E1 jusqu'à E1 N1 ثم نديرو نقطة بهاد الشكل هذا EP1 jusqu'à EP NP. إذا نشوفو معايا مزيان هنا غادي نحاولو غير ناخدو فكرة على لا فورم دو لا ماتريس ومن بعد نكتبوها بشكل آخر. إلا بدينا بلي فيكتور من E1 jusqu'à E1 N1 هادو هما لي فيكتور دو لا باز دو F1. كنعرفو أن F1 est stable par petit f donc les images des vecteurs de la base de F1 حتى هما appartiennent à F1 يعني غيكونو مكتوبين على شكل كومبينيزون لينيير ديال لي فيكتور من E1 jusqu'à E1 N1 يعني هنا غادي يكونو دي فيكتور لي هما نون نول ولكن فاش غادي نوصلو هنايا غادي يبقاو عندي هنا غير لي زيرو. من بعد غادي ندوزو لي فيكتور دو باز ديال l'espace vectoriel F2 اللي هما E2 1 E2 2 jusqu'à E2 N2 غادي يكونوا مثلا في هاد البلاصة هادي. لي كومبوزونت نون نول هما اللي غادي يكونوا هنايا يعني في هاد البلاصة هادي. الشي الاخر غادي يكونوا غير لي زيرو دونك هنا غيكونوا لي زيرو حتى هنا غادي يكونوا لي زيرو. ثم غنعاودو هاد القضية هادي بالنسبة لشاك باز أو لشاك فامي دو فيكتور. في الاخر شنو هي الشكل ديال لا ماتريس اللي غادي نحصلو عليها غادي نحصلو على اون ماتريس بالشكل التالي A1 A2 jusqu'à AP ومن بعد يعني غادي يكون عندي هنا لي زيرو. وهاد لا ماتريس هادي شنو هو الشكل ديالها هادي راها اون ماتريس diagonale par bloc يعني هاد A1 A2 jusqu'à AP sont des matrices. نقدرو نحددو شنو هو le nombre de lignes et le nombre de colonnes. ناخدو غير المثال ديال A1 مثلا. بالنسبة ل A1 le nombre de lignes غادي يكون هو من E1 حتى ل E1 N1 يعني هو N1 moins 1 plus 1 donc هادي كتنتمي ل M N1. le nombre de colonnes من E1 1 jusqu'à E1 N1 هو N1 يعني بصفة عامة AI donc quel que soit I variant de 1 jusqu'à P AI appartient à M de NI يعني MNI de K MNI de K. وهنا كاينة واحد الحالة خاصة donc un cas particulier. إلا كانت لا décomposition de l'espace E مكتوبة بالشكل التالي plus I varie de 1 jusqu'à M de Fi يعني العدد ديال لي زيسباس فيكتوريال اللي كاينين في لا ديكومبوزيسيون كيساوي لا ديمونسيون دو ليسباس. في هاد الحالة بالضرورة كل اسباس فيكتوريال غادي يكون الديمونسيون ديالو هو واحد لأنو هاد اف اي هدا كيخالف زيرو بالضرورة.
يعني غادي يكون la dimension de fi, quel que soit i, variant de 1 jusqu'à n, كتساوي 1. دابا إلا بغينا نحدو la matrice de l'endomorphisme F dans la base adaptée à la décomposition, شنو غادي يبقى عندي؟ غادي نرجعو لهاد النتيجة هادي quel que soit i de 1 jusqu'à pi ai appartient à mni de k و ni كتساوي 1 لأنو ni هي la dimension de fi donc ai appartient à m1 de k يعني une ligne et une colonne يعني هاد ai راها un vecteur متفقين إذن يمكن لي نكتبها بالشكل التالي لوندا 1 لوندا 2 jusqu'à لوندا بي دونك لا ماتريس في هاد الحالة شنو هو الشكل ديالها اون ماتريس دياغونال ما بقاتش دياغونال باغ بلوك ولات اون ماتريس دياغونال نبقاو في هاد الحالة هادي ونرجعو لهاد ديمونسيون دو اف اي كتساوي 1 معناها شنو معنى ان اف اي donc quel que soit i de 1 jusqu'à m fi est une droite vectorielle. Donc il existe un vecteur non nul de E tel que fi est égal à vect سميه مثلا xi. Donc يوجد xi différent de 0 appartient à E tel que fi est égal à le vect de xi. هادشي هذا quel que soit i. حنا ديجا خدامين بهاد ليبوتيز ديال ان اف اي est stable par l'endomorphisme F. دابا غادي نحسب l'image de xi. l'image de xi اشنو غادي تساوي هادي بما ان fi stable par f donc f de xi حتى هو تينتمي ل f تعني ان حتى هو تيتكتب على شكل ان سكالار فوق xi. دونك شنو غادي نكتب غادي نحيد هادي وغادي نكتب يوجد xi اولا لوندا i مثلا appartient à k tel que f de xi est égal à lambda فوق xi. في هاد الحالة هاد xi كيتسمى un vecteur propre d'un vecteur propre de l'endomorphisme F associé à la valeur propre lambda i. غادي نكتبو دابا la base adaptée à la décomposition شنو غادي تكون x1 x2 jusqu'à xn. فاش كيكون fi stable par f تيكون x1 un vecteur propre x2 un vecteur propre jusqu'à xn حتى هو كيكون un vecteur propre. Donc lorsqu'on trouve une base d'un espace vectoriel E dont tous les éléments sont des vecteurs propres, la matrice de cet endomorphisme dans cette base sera une matrice diagonale. وفي هاد الحالة تنقولو بلي l'endomorphisme F est un endomorphisme diagonalisable.